السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة وبعافية. اليوم كما قلت لكم من قبل، اليوم جيتكم بصفحة جديدة راح نهضروا عليها وعلى خدمتها، ولا جبت لكم ثاني un bon plan surtout مع رمضان، التحضيرات تاع رمضان، واش لازم منا. donc الا حبيتي تشبحي طابلتك الله الله، ولا حبيتي تكون عندك طابلة personnalisée، تدخلي لهاد la page وراح تشوفي الخدمة تاعها. قبل ما نبداو نشوفوا الخدمة تاع هاد la page ولا تاع هاد la personne، ما تنساوش كالعادة j'aime، commentaire، abonnez في القناة اذا ما كنتوش abonnés، واذا عجبكم المحتوى بالطبع. راح نبداو باذن الله. الصفحة تاع اليوم كما راكم تشوفوا هي اسمها رازان ديكو، تخدم كلش، يعني la décoration، واش حبيتي في الديكور يعني تخدموا هذا la page، surtout les choses اللي تخدمهم بال coton، يعني خدمة بالطبع ما شاء الله. انا personnellement خدمت عندها شحال من حاجة، الخدمة تاعها شابه متحوفه متقونه وثاني bien finie. واش تخدم هذه؟ donc كما راكم تشوفوا في les photos، تخدم هذو المنظمات، خاصة المنظمات تاع les salles de bain، تاع الخزانة. تحبيتي تحطي في خزانتك تنظمي كامل اللبسة تاعك، surtout هذوك الاشياء الصغيرة donc اللي دائما يتبحروا لنا، نقدروا ننظموهم في هذه المنظمات ونديروهم داخل الخزانة. هذه الحاجة الاولى. ثاني تاع قلت لكم تاع salle de bain اللي تحطي فيها les serviettes تاع الوجه، مثلا les papiers تاع de toilette. المهم هذ les choses كامل تخدمهم على حساب le choix اللي تحبيه انتيا، على حساب la couleur اللي حبيتيها، على حساب واش بغيتي انتيا، la décoration، la finition اللي حبيتيها. يعني من قلت لكم حاجات personnalisées، معناتها انتيا و la personnalité تاعك كيفاش تحبي الخدمة تاعك تكون وكيفاش يكون الديكور تاعك. مدي لها برك le design وهي راح تخدم لك بالطبع الله الله. ثاني واش تخدم لي؟ هذوك les corbeilles كما كنتو تشوفوا فيهم، هذيك la corbeille الكبيرة اللي تحطيها في ال salle de bain تحطي فيها الحوايج، هذه وحده. la deuxième des choses تخدم لك les corbeilles تاع les jouets تاع les bébés كيما هذه، donc اللي تحطي فيها les jouets تاع les bébés تاعك ولا تاع ولادك كامل. ثاني même هذه la corbeille تدير فيها متعددة الاستعمالات، تخدمي بها واش حبيتي. ثاني تخدم هذوك تاع l'entrée نتاع الدار، تكتب لك فيها بسم الله ولا كش ما حاجة، même تديريها في les chambres par exemple، تديري تخدمي فيها la chambre تاع بنتك ولا وليدك، تديري كل chambre في من les chambres تاعك تحطي بالاسم كل واحد la chambre تاعو، même la chambre تاعك نتيا تحطيها باسمك، تكتبي فيها des choses نتيا تحبيهم والورد اللي تحبيه ديريه و même le design اللي تحبيه. يعني تخدم خدمة بالطبع ما شاء الله. تخدم même هذوك السلات نتاع واسمو تاع الخبز اللي تحطيهم فوق الطابله. وثاني يعني surtout رمضان les sets de table، donc تحبي تشبحي الطابله تاعك الله الله، تحطي les sets de table الله الله في الطابله، تخدمها لك ب les sets de table، ب les sous tasses تاوعك ولا les sous bols تاوعك. وثاني تخدم لك بال هذاك واش يسموه يا ربي، هذاك لاكور اللي ديريه في واش يسموه، اللي ديريه في les torchons، كيما هذوما مثلا. هذاك les sous-bols تاعك، ها عندك les sets de table، عندك les sous-bols، وعندك هذاك نسيت واش يسموه، المهم اللي تربطي بهم les torchons، تخدمهم لك ثاني على حساب كيما تحبي. شوفوا la table تاعها تخرج لك تهبل، تخرج لك طابله تاعك بالطبع. شوفوا كيما تحبي، حبيتي حاجة simple، حبيتي حاجة بالورد، حبيتي حاجة يعني بالطبع اللي تلاقي بها ضيافك، كيما تحبي. خدمة ما شاء الله وخدمه متحوفه. انا هذا في من عجبتني، تخدم بزاف خدمة متحوفه pardon. وثاني على حساب انت واش حبيتي تخرجها لك من ذاك خير من ما حبيتي انتيا. يعني vraiment c'est un bon plan ليكم كامل. même تقدري ديري في الكوزينة ثاني هكايا، زعما هذاك la corbeille تحطي فيها كاس ليلة، تحطي فيهم الثوم، تحطي فيهم البصل، يعني كيما تحبي انتيا. طيلها برك واش راكي حابة في مخك وهي تخدم لك كيما تحبي. ثاني الحاجة المليحه هي دير توصيل 48 ولاية، معناتها مثلا راكي في ولاية واحدة اخرى، هي تخدم في بويره exactement الخضاريه، mais اذا حبيتي توصيل لبلاصه واحدة اخرى دير لك توصيل مع شركة التوصيل، ماشي مشكل كامل، توصلك خدمتك حتى لدارك. ثاني تخدم هاد الحاجات اللي ديري فيهم les bijoux تاوعك، porte-bijoux، تخدمهم لك يا بال coton. ثاني تخدم بزاف حاجات بزجاج، دوك تشوفوا مع الاخر هذوك les plateaux miroirs وكل حاجة، دوك تشوفوا ثاني خدمتها كيفاش شابه. يعني نشوفوا vraiment خدمة شابه وخدمه بالطبع نتيا واش تحبي. Voilà، donc شوفوا هذه la table، الله الله، كنت تحطيها في رمضان ما شاء الله، يعني تخرج لك الله الله. même هنا تديريها حتى بزجاج من تحتايا وتحطي طابلتك بالطبع وتخرج لك ما شاء الله، surtout الا كان عندك ضياف، الله الله ولا. Voilà، donc شوفوا هذو المنظمات ثاني بالطبع، هذه تاع كوزينه ثاني، شوفوا كي تحطيها هكا في الحيط ولا هنايا. هم ليك les plateaux miroirs اللي تخدمهم. انا هنا خدمت عندها ثاني بزاف les plateaux miroirs، وخدمت عندها ثاني un coffre كنت déjà درتو لكم من قبل في واحد هذا ال coffre، donc انا اللي خدمته ثاني عندها. ما شاء الله تخدم هذو ثاني les porte-stylos، خدمتها بالطبع، يعني برك مدي لها le design اللي حبيتيه وهي تخدم لك واش تحبي. Voilà، donc هاوليك خدمتها كيفاش تخدم وشنو كامل واش عندها. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم هذه الصفحه. روحوا abonnez عندها باش هكايا يوصلكم كامل الجديد تاعها، وثاني باش هكايا تدو كامل الافكار اللي كاينين. تقدروا تكونتاكتيوها في la page تاعها باش هكايا تخدم لكم كيما تحبوا. شوفوا هذو les plateaux miroirs تحطوا فيهم les parfums كلش، تحطيهم فوق la coiffeuse، surtout العروسة ولا. Donc ما شاء الله كاين هنايا ثاني هذاك le cœur يهبل ثاني، هذا ال cœur اللي تحطي فيه les bijoux، تحطيه فوق la coiffeuse يزيد النص. تحبي تحطيه بحاجة تاع bébé par exemple بنتك، ولا تحطي لها حاجة هكايا تاع بالطبع، يعني ما شاء الله. هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يا ربي قلت لكم تكون نالت اعجابكم هذه الصفحه. روحوا abonnez عندها وشوفوا الخدمة تاعها. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، ونتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير مع صفحة جديدة ان شاء الله باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.